هنيك واقفين على السيارات. عامل لي حورس، عامل حورس كلب ولا؟ اجا. وانت ابو عين انا بلا حصان. عامل حورس برا؟ عامل حورس برا يعني انت؟ مع امك عم تحكي؟ محمد زريق وهذا العماني. السلام عليكم. هذا محمد زريق وقيل العماني. العماني محمد زريق. محمد زريق. هذه قرر نجي الجزائر، نجي الجزائر، نجي الجزائر. اسمك ولا منيوك؟ قلت لك مرحبا بك في الجزائر. هاي قلت لك مرحبا بك في الجزائر. تسلمي يا حجة، تسلمي. هضري العربية الفصحى. تسلمي يا حجة، ربنا يعطيك الصحة. مصري الكل. تسلمي. نتعرفوا شوية لبنان. لبنان؟ انا والله انا من يا انا انا ولا شايف لبنان لسه والله يا حق، بس قريبا ان شاء الله. ويزور الجزائر الشهر الجاي على راس السنة نازل. ويزور الجزائر ان شاء الله. ان شاء الله. نديروا المخبز في الجزائر. لا يقول لك روح عندهم البيت. تسلمي يا حجة، تسلمي. تسلمي. تعرف على الجزائر. قلت لك كسكس تاع الجزائر. ان شاء الله. ابنك لا يجيب مخبز كوشة. كوشة كوشة يركب مخبز بيت الجزائر. ان شاء الله كي تجي اروح فوت ان شاء الله. تسلمي يا حجة. الجزائر ولك باغي تفوت غير عليها لبنان، اما لا كاش نهار انا نجي لبنان. يا اهلا وسهلا. كاش نهار بنحطك على راسنا. نتلموا كاع ونشروا الطيارة نروحوا عندنا. تسلمي يا حجة.